السلام عليكم الخوت الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في الصحة والسلامة يا ربي وطولة العمر. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الخريجه انا واسحاق. كاين الصهد، الموت ديال الصهد اللي عندنا، وسمحوا لي شحال هادي ما بقيت حطيت حتى فيديو، والله ما عرفت مالي ما بقيتش حملت نصور كاع. يلا بقاو معنا. يلا. الخوت. بقاو معنا حتى كونوا زوينين. قلتي ديالك وتقضي ديالي ربي عليك. صدق عليا دابا ندير ديك الباقية. واخا. هاد الحليوه واعرة، الا شتيها في الديكور تقولي عاد تحضريها، واعرة في المذاق ديالها. خايبة. هو تزرب خدا واحد الشكل خايب. لا، قلت لها دابا هي معصبة ما عندهاش الخاطر وقلت لها عطيني انا واحد الحاجة اللي واحد الملفي ديك البيضاء وهي تعطيني ديال الكراميل. ولا ماشي هادي اللي بغات تهزها. انا كندوي معاك انت ما ردتش لها البال، كون ردت لها البال كنا قلت لها عافاك رديها وهي معصبة. قال لي ذوقيني، ذوقته هو ما شفتوش التاكل ديالو. دابا الخوت شهدوا معايا، غير خاص قسمي معايا دابا انت كما قسمت معاك. كما واش انا ما ذوقتكش؟ كتشكي عليا وكان قلتي لي خايبة الحلوة. ذوقتها الخوت عندك. هو اللي اختارها ماشي انا. انا ماشي. هل هي عندك حتى؟ دابا انت دابا انا ما عنديش. دابا انت هذيك ما تذوقينيش منها. ذوقتك في الاول. لا. شافوني الناس. شافوني الناس. هادي في خاطر الناس يلا. هادي في خاطر المتتبعين. اشنو هي اللي في خاطر المتتبعين؟ حلوة. الذوق. غنذوق هكا. شوف. تنخلي لك منها. لا، لا لا. تعطيني بزاف. خافيش. انا عمري قلت معاك قد هكا. شوفي شوفي. لما درتو هكاك شكون اللي قال لك هاك ذوق؟ لا لا باني. قالت لك هاك، قلتي لها ندوق وتعدوا لها كامل. تحية ليها. عاد نقول بنت اختو. شو هاي الشيء؟ شكل اكلات شوف ما عطاتني والو. العكريش باش يجي معايا. كريتيني؟ كريتك باش تجي معايا. طوموبيلي انا. طوموبيل. كتكون. طب السمية هذاك اللي قلت ليها مع الصباح؟ السمية اللي قلت ليها مع الصباح البيت؟ الماز. قولي بالجهد. الماز. الماز. ما نمشي. الالماس. هو صحة حلوة. سميتو دابا؟ سميتو ماشي الز. الس. قولها. عندك عايز تكون حتى انت متقسية ماشي هي هذه. لا لا. أنا شوفوا معنا الخوت الطبيعة واعرة. الراحة النفسية. بقاو معنا. تشجعوني شي شوية. ومع هذا الفيديو اللي حطيت والو ما جاب حتى شي حاجه، زعما ما تفرجش فيه بنادم وصافي. قلت بحال هكا تيجيب العكز للواحد، صافي مبقاش كتكون عنده سميتها باش يدير فيديو اخر ولا يتشجع. اما ملي كتشوف الفيديو دغيا دغيا كيطلع كتفرح، كتقول راه الناس عجبهم هادشي اللي دراتو. ايوا المهم تهلاو ليا في الكومونتيرات وبارطاجيو ليا الفيديو و les likes. الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. احنا ثاني عاد تنقولوا راه صافي غادي نبدا نحطو، غادي عاد نحط فيديو نغبر. اي والله يجيب على الصحة والسلامة يا ربي، والله يكبر بكم، ولا كاع اللي تمنى شي حاجة يا ربي ترزقها ليه يا ربي، ويشافي جميع المسلمين، كاع اللي مريض الله يشافيه ويعافيه يا ربي. ايوا كنتمنى تتفرجوا ليا في هذا الفيديو مزيان، الله يعطيكم الخير، الله يكبر بكم. انا تسرحت كاع انايا في الربيع. والله الا تعجبني ديك الخضوريه، وهذا الواحد ملي كيشوف على الخضوريه كيعجبو الحال. انا بعدا عزيز عليا هادشي ديال الطبيعة، عزيزه عليا. ايوا هادشي اللي كاين. وكان نيت الحال سخون.